بالنسبة لاختصاص البرمجة فتحته جمعية الUSAID بالتعاون مع المديرية بالمهنية. هون في حاجة قوية لهذا الاختصاص، لأنه السوق كله صار بيتطلب ابلكيشن، صار بيتطلب برامج، وهذا الشيء مفقود هون. ولقينا في إقبال كثيف، يعني لما فتحنا باب التسجيل ما كنا متوقعين إنه يجي عدد طلاب هالقد. كثير كان ملفت للنظر هذا الاختصاص، فحبيت اني اجرب. جربت، حسيت حالي عم بستفيد وكثير قوي فيه لهذا، فكملت. انا ما توفقت بالثانويه، فشوي يعني الاساتذه كمان كانوا عاملين لي ازمه نفسيه انه ما حيمشي حالك بشيء، يعني حطموني شوي، فحسيت حالي عن جد كثير ضعفت اول شيء. بس لما اجت الجمعيه وصار في تواصل بيناتنا حمسوني كثير لفوت على هالاختصاص، وما ندمت اني فتت. يعني كثير مبسوطه، يعني مثل دعست خطوه جديده بحياتي، وعرفت فكره الغلط اللي كانت انه النجاح مقرون بس بالثانويه. بعد ما شرحنا عن هذا الاختصاص وبعد ما شاف الطلاب اهميته، قدروا يميزوا الفرق بينه وبين الاختصاصات الثانيه اللي بتتعلق بالكمبيوتر. هون كان يفوت الطالب ومدرك لاهميه الاختصاص. بيشتغلوا بشكل رهيب بالبيت، يعني انت بتعطيهم البيز وهن بيطوروا، بيقولوا لك ثاني يوم نحن صرنا عم نشتغل هيك يا عمي. طب احنا هذا الستيب ما اعطيناكم اياه. بتلاقيه بيسهر من الصبح من 12 بالليل لثاني يوم الصبح عم بدور على شيء اونلاين ليوصل للستيب اللي هو حابب يوصل له. بالنسبه لهيدي السنه كانت صعبه من اولها صراحه، كان في اوضاع مثلا بالبلد، وكان في وضع الكورونا، كان في ظروف ضاغطة على كل العالم، فقدرنا يعني نتخطى المرحلة بأقل خسائر. كانوا أغلبية الطلاب يطلعوا معنا أونلاين، وكانوا يستنوا أي ساعة بعد نطلع يطلعوا معنا يدرسوا. الجمعية من أول السنة صراحة عم بتتابعنا، عم توقف حدنا أي شيء بدكم إياه، خلال مش بس الدعم المادي كتجهيز مختبر، لا حتى الدعم المعنوي، حتى دعم الطلاب. يعني في عالم يمكن يعني ما تنام إلا لتطمن إنه ماشي الحال. صح يمكن ما وصلنا للهدف اللي الواحد بيكون متطلع له من أول السنة إنه يوصل له، بس يعني إن شاء الله 70-80% وصلنا للهدف. من اول سنه حسيت حالي انه صرت قادر اشتغل، حتى لو انه عندي بعض المعلومات كثير قليله وما عندي الخبره الواسعه، بس حسيت حالي انه انا قادر اشتغل. اول بروجي قدمناه مدير المهنيه حسيت عم بيطلع فيي نظره فخر، حتى اساتذتي كانوا هيك، حسيت عم بيقولوا لي نحن كثير فخورين فيك. فهذا الشيء كثير شجعني وقوالي ثقتي بحالي، وانه انا قدراني ابدع، يعني عم ببدع فيه لهالاختصاص والحمد لله. طالب لهيك اللي عنده هالحب لهذا الاختصاص ما صعب تخافي عليه ولا بعدين انه ما يلاقي شغل. هلا هو هذا المجال بشكل عام، يعني فيك تقولي هذا الجيل اللي جاي ما في مجال، هذا اكيد له شغل، لانه نحن كل شيء صرنا. حلمي اوصل بهذا الاختصاص انه يكون انا عندي شركه خاصه فيي لتصميم ويب سايت وبرمجه ابلكيشنز، وهذا الاختصاص يعني هو كثير، يعني هو دعم لنا طموحاتنا.